Ahmed, stabil bleiben, Ahmed. بعد فيها؟ Ja, ja. بس فيها فراغ كثير يا زلمة. في فراغ؟ Ja. زقي على الفيسبوك المصري ده احنا ده احنا هنحطكم على الفيسبوك. ده زيت. انا مش مني فقعنا فقعة آخر مرة. Aber das war laut. Boah, das letzte Mal war richtig laut. Ja. حتى مع zusammen. وكان معك نقص الخاشية تربي وهيدا بلا. مش حالك شوي؟ Ja, ein bisschen besser, aber ist nicht weg. خذ معلم شنطة القفيه هاي. ايه. لازم تطلب 100%. Abu Sultan, Wang Yu. Ich habe letztens Fleisch gegessen. Das nennt sich auch so Wang Yu. So teures Fleisch aus Dubai. Ja. Kennst du das? Wang Yu, Wang Yu. Ja, ja, Wang Yu, genau. Ja. راح لعندها قال لها بدي اشوف ابني هون. قالت له مين معي؟ قال وين هو؟ قال ابني هون مش منه هون. قال وين هون؟ منه هون. يلا السلام. Wir sehen uns. Ciao. يا الله. Oh mein Gott. بسم الله. السلام عليكم ابو سلطان. خشية ترابي ضربات ابو سلطان بري ضربات ابو سلطان. Musst du aufpassen, Bre. Abu Sultan, alte Bucke, weil ich dich erwischt. Ich komm mit meinen alle Bruder bei dir. Heide, ich hab das für dich geholt. Alte Bocke, ich häng dich oben. Heide, Bre. Pam, amigos. Pam. يا دردي تقولي بدي تحملي كمان. بسم الله. كوميديا amigos، كوميديانو. بسم الله يا شافي يا الله. Abu Sultan, willst du die Folge nicht vorstellen? والله بدي احرق ابو الارجيلي هلا. ابو الزعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله ابو سلطان. في وجع يعني هون هيك. بسم الله الرحمن الرحيم يا شافي يا الله. ارتخاء كامل. بسم الله الرحمن الرحيم يا شافي يا الله. يا الله. بسم الله يا شافي يا الله. هذا كله الطقطق يا ابو سلطان يا الله. وطقطقني ولا طقطقته ما بيطقطق هل مطقطق يا عيني طقطقه. بسم الله. معلم بدك ترجع شوي لورا حتى نشتغل بايديك شوي. هيك. شيل شيل على ظهرك عمر. اعطيني ايدك. شيل على ظهرك عمر. لا لا خليها هيك. ها ستر يا حرمي. ايوه ستري بايه؟ ستري بايه؟ ابدا. شافها بالقرعه. جوا الاصبع هذا. مخصوص. جبال. يا مراحب بالزلمه. اخي على الاخر في لوكا. شمطني ولا انا شمط والله. انت تشميتك نمرودي طالعه. ده نايم عرزين. زينة ساعدني لي. Oh my God. هلا ما تجلس دينتك. شو شباب مبسوطين؟ بس مبسوطين. على كوبري 6 اكتوبر. يعني ابو سلطان ارتخاء سينما سينما يا ابو سلطان. اخ يا الله يا الله يا ابو سلطان. مو موقف. حط ايديك على وشك. ايوه على وشك على وشك. ايوه هذا وشك هذا. ايوه خليك ايه. نام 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 نام. اخ يا الله يا الله يا ابو سلطان. اقعد. لا وحدي فوق وحدي هيك هيك. لا هلا هلا نزل هيك ايديك حطهم على بعضهم. بعد بتشفط بعد بتشفط بالسيارة. بعد بدك شفط. بسم الله. حبيبي بيحب الفش. يا الله يا الله. هاي فق على قيمة هاي. شو هيدا يا سمو؟ ابو سلطان, was hat er gemacht mit dem Auto? Ja, weil hat er uns ein bisschen geärgert, hat er ein bisschen تشفيط mit Auto, ايش بس تشفيط هاي؟ Bisschen gedreht oder Driften. Gewift? Mit D. Driften. Drifty, der hat uns Drifty und dann Gas gegeben, amigo. عيب منك على سمو. حلوين صاروا؟ رخت ايدي رخت. برمة بيضة؟ ابو سلطان ايدي ما كانت تبرم هالقد. وهون؟ وهون ما عادش في شيء، خلص انتهت. بتعرفوا لل test ابو سلطان هيك بيعمل test، هيك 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 هيك. هذا test الالماني. هذا test ابو سلطان. هيك تخبط انه يعني 100% صار. ايدي ما كانت توصل. بتخبط حالك هيك. قوم معلم، قوم تعال نام هون. طيب الارجيله؟ نام هون على الخاصة. على الخاصة. يا الله يا خيي. قد ما فيك قرب لعندي لهون. تمام، وجلس هاي، جلسها هاي، جلسها هاي، هاي جلسها، واعطيني هاي هيك. حبيبي يا خيي. جسمك على الاخر لونيك. اخ الله اكبر، ليك ولا احلى من هيك طقطقة. بروم تعال تعال راسك لهون. ليش هيك شعراتك خيي؟ قرب قرب لهون، قرب لهون، قرب لهون. ايوه جلسها هاي، جلسها هاي، جلسها. لا لا لا. ليه يا زلمة؟ يا حبيبي يا خيي. خيو؟ خيك هذا؟ اي والله. معلم مثل ما انت بروم لعندي. اقعد على اجرك. شو شباب، كيفكم؟ كيف الصحة؟ هيك خليل خاف يقعد على اجران خيو. انا بقعد على اجران خيو. اجران خيك على راسي. اخي كثير بتستفيد كثير، okay؟ روح، ايوه روح. بسم الله الرحمن الرحيم، يا شافي يا الله. سكر تمك بدون ما نياكي، سكر تمك. ليش خلى حدا اليوم ما تمنيك عليه؟ هلا دوره. خلص اصلي. ارتخاء كامل. بسم الله، الله اكبر، طلعت من طيزه. يا الله يا الله يا ابو سلطان. قول لي، قول لهم ضربات ابو سلطان. مش قادر احكي. يا الله. اسقوه مي، اسقوه مي. راحت عليه، راحت عليك حبيبي. بتمنيك على العالم هيك؟ فرحت. عم تتمنيك على العالم؟ 5 دقائق، 5 دقائق. هلا بريح، هلا كله بيرتاح، بتكيف، تنبسط. حضر لي التحميل انت. جاهز جاهز. ابو سلطان موتتني. لا والله، الله يبيض وجهك، الله يبيض وجهك. عم تعمل لي، عم تعمل لي دعاية والله. هلا بترتاح. لا ايش قلت البدوي، بيض الله وجهك. هلا بترتاح خير الله والله. من اليوم عملت انا. معلم جسمه مكلس، مكلس ميبس تيبيس. ضل اليوم اشتغل. شفت هذه القطعة النفس اللي صار معك؟ عمود الفقري من في شاي، بعد في شاي. مزبوط، بس هلا ارتحت. هلا هلا شو؟ حقيقة ارتحت، ايه. هلا ارتحت؟ بلشت احس انه انا في ابرم صرت. ايوه. كان جسمي كله مصنجة. ما هلا عم تقول لي انت انه انت ذبحتني، قتلتني. اول الحركة بتوجع. اسحبها، قول مسحوبة. مسحوبة. جزء كان مقطوبة. اعطيني حسب. بس يا ابو سلطان شغله كبيرة. حياة ربك شو شفت؟ ما كنت في ابرم انا هالبرم هذا. شو شفت بالسحبه انت؟ شفت الشام من جوا ملونة. شفت قرود شفت الشام جوا الشام، الشام حقيقة شفتها. هاي المي اللي بتطلع الفرافير، المي اللي بتفرفر يمين شمال. شفت قرود. شفت الشباب كلها قرود. سلطان سلطان على الكاميرا، على الكاميرا، على الكاميرا. قال الشاب هونيك، قال الشاب بدي يعمل له حركة لابو سلطان، خليه يجي لخنوه. مين هو؟ هو الشاب هونيك. شو بدي يعمل لي؟ هو بده يعمل لك حركة. اوه اندري، next تحدي. ميل. جيبه جيبه. ميل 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 ميل. شو والله انت هذا حكيت يا ويلي من الله، هذا بده يعاقبني. انت عم تورطه للزلمه؟ لا لا مش عم. شو منك جاي؟ ورطني هذا. لا والله هو حكى. حكى السؤال. عم بقول له عمل له حركة لابو عبيده، فرط له ظهره فرط. تفضل. هيدي لا. انا؟ عمل مو انا بدي اعمل له. طيب قول مسحوبه، قول مسحوبه. ابو سلطان كان chance لوتيه ضربات ابو سلطان international، يعني في غيم. ابو سلطان عامل غيمة، عامل سيطرة، هيمنة. عثمانische هيمنة. تحت عثمانische حمام هي بس was gibt's. Leute kommen nach عثمانische حمام. تعوا على العثمان، تعوا على الحمام العثماني. ما تسيبوا مسكوليه.